أسعد الله أوقاتكم بكل خير أعزائي. مرة أخرى نلتقي مع عالم من المساجد مع فكرة جديدة حول عمارة المستقبل وعمارة المساجد على وجه الخصوص في المستقبل، ويعني إشكاليات العمارة المسجدية وما ستواجهه خلال القرن ال21. جائزة عبد اللطيف الفوزان يعني تهتم اهتمام كبير حقيقة ب يعني البحث في هذه القضية ومحاولة فتح مجالات واسعة للفكر المعماري كي يساهم مساهمة يعني فعالة في تغيير واقع العمارة المسجدية حول العالم. كما ذكرنا أعداد المساجد كبيرة جدا في العالم، منتشرة في كل مكان في العالم، تتفاعل مع ثقافات مختلفة، مناخات مختلفة، جغرافيات مختلفة، ولكن في نهاية الأمر لا يوجد هناك يعني توجه يعني علمي أكاديمي بحثي واضح ولا حتى مهني يعني يمكن أن يساهم مساهمة فعالة في تغيير واقع العمارة المسجدية على مستوى العالم. المسجد الذي سوف نتحدث عنه اليوم هو أحد المساجد، يعني يعتبر توسعة لمسجد صغير في مسجد لياقة الوطني في كراتشي في باكستان، لكنه حقيقة يعني هو تصميم مختلف واختلافا كليا عن المسجد الصغير القائم، لكنه لم يسمح أبدا بإزالة المبنى القديم، وتم إضافة المسجد الجديد للمسجد القديم ليشكل جزء من الثقافة التاريخية للطبقية الفراغية التي يعني اعتدنا أن نراها في كثير من المساجد التاريخية وحتى المساجد المعاصرة. في كثير من المساجد المعاصرة تم توسعتها بإضافة أجزاء جديدة للمسجد القائم، وبالتالي يعني هو لا يخرج عن التقاليد المعروفة عن يعني التوسعات المتعددة التي تمر بها المساجد حسب الاكتظاظ السكاني المحيط بالمسجد. في واقع الأمر يمكن اعتبار هذا المسجد على وجه الخصوص هو مسجد يعني حضري أو عمراني، كونه مترابط بشكل عميق جدا بالفضاء المحيط. يوجد هناك جسر المشاة، هناك تم تطويره على مستوى الشارع، يقع على تلة مرتفعة، وبالتالي هو بارز ويمثل علامة بصرية مهمة جدا في الفضاء العمراني المحيط به. لم تستخدم فيه القبة ولكن استخدمت فيه المئذنة كدلالة يعني بصرية تشير إلى وجود المسجد وسط تكوين عمراني كبير لمبنى المستشفى. نعود للمبنى، يعني في جزء منه هو تكوين حضري، يعني المساحة تقريبا مساحة الأرض 2100 متر، عدد المصلين 1500 مصلي، فهو مسجد جامع كبير جدا، ويمكن يعني تمييزه ومشاهدته حتى ضمن المباني الضخمة جدا لمباني المستشفى المتعددة الوظائف. كذلك هو مبنى يعني صمم حتى يكون متفاعل مناخيا بشكل عميق جدا مع المناخ الحار الرطب الذي يعني تتميز به مدينة كراتشي وباكستان بشكل عام، وبالتالي الفتحات حقيقة صممت بطريقة بحيث تكون يعني صغيرة في جانب وكبيرة في جانب آخر، حتى تسمح بحركة الرياح لتندفع داخل قاعة الصلاة وتعيد يعني تبريد الفضاء. السقف صمم كسلسلة من القبب الهرمية، هي ليست قبب ولكنها قبب هرمية، حتى تسمح بارتفاعات الارتفاع الهواء الساخن والخروج عبر السقف وتجديد الهواء. إذن يعني الفكرة المناخية كانت مستحوذة استحواذ كامل على يعني ذهن المصمم أحد أسوسييتس أو يعني شركة أحد المعمارية،
التي قامت بتصميم هذا المسجد، وحاولت حقيقة أن تصنع يعني مسجد مستدام متفاعل بشكل عميق مع البيئة المحيطة يعني مناخيا. فهو مسجد يمكن نطلق عليه أنه مسجد أخضر، يعني الإضاءة الطبيعية وحركة الهواء وحتى المواد المستخدمة تم تكسية المسجد على سبيل المثال بأجزاء معينة منه ببلاطات التراكوتا التي تقلل بدرجة كبيرة يعني سخونة الجدران مع وجود فجوات داخل الجدران حتى يعني تمنع من وصول الحرارة لداخل المسجد، وتسمح بحركة الرياح أو حركة الهواء داخل فضاء الجدار وتهوي الجدار، فتمنع من تصاعد درجة الحرارة داخل الجدار. وبالتالي يعني لا أريد أن أتحدث عن الجوانب التقنية الكثيرة التي يحتويها هذا المسجد، لكن في اعتقادي أنه مسجد يعني صمم حتى يكون متفاعلا مع المناخ المحلي الحار الرطب، ويعني تم يعني التعامل مع الفتحات على وجه الخصوص بحرفية عالية حتى يعني تسمح لحركة الرياح أن تندفع في اتجاهات محددة حسب اتجاه الرياح السائد، وحتى تقلل من يعني كثافة الرطوبة داخل قاعة الصلاة. قاعة الصلاة كبيرة رحبة، صممت حتى بارتفاع يسمح بوجود يعني طابق للميزانين أو دور مسروق يمكن يستخدم للنساء وحتى للرجال في وقت الاكتظاظ. بشكل عام يعني الفضاء الداخلي يعني هو نوع من الاستجابة. إذا كنا تحدثنا في بعض الأمثلة عن فصل الوظيفة عن الشكل، في هذا المسجد هناك تلازم قوي جدا بين الوظيفة، سواء الوظيفة يعني وظيفة الصلاة، وظيفة المسجد الأساسية، أو الوظيفة المناخية لأي مبنى يقع في مناخ يعني مثل مناخ الرطب الموجود في كراتشي، والشكل الخارجي. كل تكوين، كل تفصيلة للشكل الخارجي حقيقة هي مقصودة حتى تسمح لهذا المسجد أن يكون فعالا ومستداما ومريحا بالنسبة لمستخدميه. مقدمة المسجد أو مدخل المسجد حقيقة ملفت للنظر، هو يعني غالبا هو نوع من الإشارة الرمزية الترحيبية، هو مسجد مرحب، مسجد يعني منفتح على الفضاء الخارجي من خلال هذه المظلة العملاقة في مقدمة المسجد التي تقول الجميع المصلين أو حتى المارة بالقرب من هذا المسجد أن هناك شيء ما يحدث في هذا المكان. وبالتالي هذا الجانب الاحتفالي الرمزي الترحيبي الذي يعني يقدمه هذا المسجد يعني هو يعني توجه إضافي لعمارة المساجد في المستقبل التي يفترض أن تكون جزء متفاعل مع المحيط الاجتماعي. المسجد ليس تكوين بصري يشاهد من الخارج، المسجد ليس تحفة يعني جمالية يعني نستمتع بمشاهدتها من الخارج. المسجد هو كائن عمراني اجتماعي فعال، يفترض أن يربط الناس ويعني يتفاعل مع يعني توجهاتهم وأفكارهم، يعني يجمعهم في مكان واحد. لذلك كلما كان المسجد قادر على إتاحة الفرصة للاجتماع كلما كان فعالا، كلما كان جميلا وبسيطا في يعني ومريحا للنظر، وفضاءاته تبعث على التأمل، كلما كان مكانا للعبادة ولممارسة الحياة. المسجد هو كما أنه للعبادة هو لممارسة الحياة،
وفي اعتقادي أن هذا الجانب يمكن مغفل بشكل كبير عند كثير من المتبرعين ببناء المساجد وحتى المصممين. يجب أن نفكر في المسجد على أنه مكان لممارسة الحياة كذلك، وفي اعتقادي هذا سوف يغير من ثقافة عمارة المسجد، ويعني سوف يعني يوجد كثير من الحلول لأزمة العمارة المسجدية خلال هذا القرن بإذن الله تعالى. ونلتقي مرة أخرى بإذن الله مع مسجد آخر في مكان آخر من العالم، ولكم خالص تحياتي.